بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. درس جديد بنبدأ فيه كتاب. ما عليك من اسم الكتاب؟ العبرة بأننا هدفنا نتعلم إزاي نستخرج مصطلحات شرعية مترجمة ترجمة صحيحة، بحيث نستخدمها في الدعوة إلى الله، بحيث نبين مراد الله عز وجل من الدين، يوصل للناس كما أراد الله فيطبقون ما أراد الله، وليس إن ربنا يشرع شيء فأنت تترجم غلط وتنقل المعنى غلط، فالناس تفهم غلط وتطبق أحكام لم يشرعها الله أصلا. تعال معايا واحدة بواحدة نتعلم. تمام؟ كتاب 70 مسألة في الصيام للشيخ محمد صالح المنجد. طبعا كتاب مشهور ومعروف. بادئ معانا بحكم الصيام، لا، بادئ معانا قبله بتعريف الصيام definition of fasting. سمعت انا بقول of ما قلتش of. صيام in Arabic means abstaining. انا هاخد كلمة abstain. abstain يتجنب، يمتنع، فناخد كلمة يمتنع to abstain. In Islam it means abstaining from اللي هو الامتناع عن things that break the fast. break يكسر. تمام؟ break هنا مقصود بيها تنقض. from dawn until sunset. طبعا انت عارف يعني ايه dawn اللي هو ايه؟ طيب اللي هو الفجر. until sunset having first made the intention. have وعندك النية intention. احفظ بقى كلمة النية ديت. طب هل intention دي اللي هي النية اسم؟ طبعا اسم. طب هل في منها فعل؟ نقول طبعا في منها فعل to intend. ruling on fasting حكم الصيام، حكم الصلاة، حكم الوضوء. ruling on. تمام؟ ruling. The Ummah is agreed that fasting the month of Ramadan is obligatory. هنا في عندنا كلمتين، لأن في ناس لما عملت الواجب المرة اللي فاتت أخطأت في إيه؟ قالت إن رمضان ركن من أركان الإسلام. غلط، لكن صيام رمضان هو الركن من أركان الإسلام. لاحظ الفرق إن رمضان شهر، لكن صيام رمضان ركن من أركان الإسلام. Fasting the month of Ramadan، صيام شهر رمضان is obligatory. It is obligatory. اللي هو إيه؟ واجب. It is obligatory. واجب. Fast in the month of Ramadan is obligatory. صيام رمضان واجب. بأسلوب تاني، it is obligatory to fast the month of Ramadan. The evidence for which الدليل على ذلك is in the Quran and Sunnah. Allah says interpretation of the meaning. لاحظي، قال الله لم يقل الكلام بالإنجليزي بهذا، وطبعا الكلام بالإنجليزي ده كلام المخلوق، لكن الكلام بالعربي القرآن الذي أنزله الله يكون النص اللي موجود في المصحف. فهنا بنحط كلمة interpretation of the meaning، ترجمة المعنى. شفت الفرق؟ عشان لما الناس تقرأ تبقى أنت دقيقة ووضحت إن ده كلام البشر وترجمة، أكيد في نقص وأكيد في معنى قاصر. all you who believe. قلناها المرة اللي فاتت، اللي هي أداة نداء. all you who believe observing fasting. طبعا كاتب الصوم خطأ هنا. is prescribed شرع لكم. كما يبقى prescribed شرع. prescribed مأمور به. as it was prescribed for those before you that you may become المتقون. طيب ما علينا بقى، ناخد كلمة في آخر الآية بتلاقي كده بين قوسين البقرة 2. البقرة ديت رقمها 2.
الآية 183. الأفضل نقول قرآن، اكتب هنا كده كلمة قرآن بين قوسين 283. طب إيه فايدة الرقم ده؟ حد يعرف؟ حد يعرف؟ أكيد في فرق بين إني أقول قال الله تعالى كذا، واللي موجود قدامي حافظ القرآن أو بيسمع قرآن باستمرار، فهو فاهم إن ده كلام ربنا، وبين واحد أعجمي عمره في حياته أصلا ما يفهم القرآن لو سمعه، فبالتالي بيضطر إن هو عشان يتوثق من كلامك يقول طب ما أنا عايز أروح المصحف وأقرأ فيه عشان أعرف الآية ديت فين، فيروح المصحف ويلاقي فعلا الرقم اللي أنت قلته صح، موجود فيه الآية دي، فبالتالي يثق في كلامك. فهمت؟ يبقى عشان نوثق الكلام يكون مظبوط نكتب كلمة قرآن بين قوسين رقم السورة ورقم الآية. The Prophet صلى الله عليه وآله وسلم said. طيب قبل ما انسى، لما يكون أنا عندي محتاج أنقل ترجمة آية، في ناس بتصعب على نفسها ويقول أنا عاوز أعمل ترجمة القرآن، هو بنفسه اللي يعمل ترجمة القرآن. طبعا ده مشروع ضخم محتاج فريق عمل كبير، وبعد ما فريق العمل يشتغل محتاج فريق عمل تاني يراجع عليه، وفي النهاية يكون فيه تدقيق شرعي. فأنت لو هتعمل صح تعمل إيه؟ تجيب موقع اسمه قرآن.com. قرآن.com تدخل عليه، في ميزات كتيرة جدا، منهم حتى ممكن بيساعدك في التحفيظ وبينطق الآيات وبيديك ترجمة كل كلمة لوحدها أحيانا لو أنت عايز. تمام. وميزات تانية بنجيب موقع قرآن.com في ترجمة صحيح انترناشونال. صحيح انترناشونال هي أفضل ترجمة وبننسخ منها على طول. طب في موقع للسنة للأحاديث أو موقع اسمه سنة.com، بننسخ منه الأحاديث، نبحث عليه بالعربي كده كلمة أو كلمتين بالعربي، وبعد كده بنلاقي فيه ترجمة غالب الأحاديث المشهورة، تاخدي منها أفضل ترجمة وتنسخيها. The Prophet صلى الله عليه وآله وسلم said Islam is built on 5 pillars. طبعا انت عرفت الحديث ده اللي هو ايه؟ بني الإسلام على 5 among which ومنها، لاحظي ومنها، ده ترجمة عالية. ترجمة عالية بيربط جملة بجملة، فلو أنا مبتدئ مش لازم أصعب على نفسي، ممكن أقوم ناسخ الحديث كله واكتبه كله. among which he mentioned fasting in Ramadan reported by al-Bukhari. report هو البخاري رواه من نفسه، يعني سمع الحديث من نفسه ورواه، ولا جمعه؟ جمعه، يبقى هو جمعه في الصحيح بتاعه صح. فهنا ايه؟ فهنا بيقول reported ما بيقولش narrated، قال reported لانه جمعه في صحيحه. طيب كلمة ايه؟ اقرا كده الكلمة دي. كلمة اقرا كده الفتح. ايه الفتح ده؟ المقصود بفتح الباري المجلد الأول صفحة 49. بيكمل whoever. لاحظي في هنا فول ستوب. ايه فول ستوب ليه؟ عشان نقول للناس ان المعنى اللي فات تم خالص وبدأنا جملة جديدة. whoever من breaks the fast during Ramadan. break the fast قلنا اللي هي ينقض الصيام. ينقض الصيام اللي هي ايه؟ اللي هي يفطر. طيب دي هنا في المضارع، لكن في العربي بنستخدمها في الماضي. من أفطر breaks the fast أفطر during Ramadan without a legitimate excuse. legitimate شرعي مشروع، excuse عذر. has committed a serious major sin. committed قلنا كده commit يعني يرتكب a serious major sin. طب وخدنا كده major sin يعني كبيرة. The Prophet صلى الله عليه وآله وسلم said describing واصفا a dream that he had seen. الحديث ده كده ممكن تقرأه لوحدك لأن هو إحنا مش هنحفظه لأنه يعني طويل شوية. بعد كده نبدأ إيه؟ The virtues of fasting. virtue
الفضيلة virtues الفضائل. أعرف كلمة دي كلمة مهمة، كلمة virtue الفضيلة. The virtues of fasting are great indeed, and one of the things reported in the Sahih أحاديث. صحيح أحاديث طبعا كلمة مش مفهومة، فإحنا دلوقتي هنتجاوز الكلمة دي، لكن هي كلمة مش مفهومة. Is that Allah has chosen fasting for Himself, and He will reward it and multiply the reward. فكرني كده الدرس اللي فات قلنا multiply the reward يعني إيه؟ طب كلمة reward لوحدها يعني إيه؟ أيوه multiply the reward اللي هو يضاعف الأجر without measure, as he says in the hadith قدسي, except for fasting which is only for my sake. شفت كلمة for my sake. sake في سبيل. sake على لمصلحة. for the sake of time على إيه سبيل الحفاظ على الوقت. تمام؟ أنا بعمل ده عشان خاطرك for your sake لمصلحتك for your sake. طيب for the sake of Allah في سبيل الله. تمام؟ and I will reward him for it. Fasting has no equal. يا سلام، مين هيعرف بقى ترجمة الجملة ديت؟ بسم الله. الصوم لا عدل له. حتى لما نقرأ ولم يكن له كفوا أحد يبقى he has no equal. And the dua of the fasting person. شفت كلمة fasting person اللي هو إيه؟ الصائم. fasting person اللي هو الصائم. يجي ناس تترجم ترجمة حرفية تقول لك فاستر. فاستر دي غير مستخدمة نهائي. يبقى تيجي fasting person الشخص الذي يصوم. will not be refused. The fasting person has two moments of joy. fasting person اللي هو الايه؟ الصائم. moments of joy. طب كلمة joy لوحدها يعني ايه؟ متعة، فرحة، خلاص، سعادة. تمام. طب ايه بقى moments of joy؟ لحظتان للفرح، لحظتان للسعادة. طب هي في الحديث ايه؟ اسمها فرحتان. يبقى نعرف بقى كلمة فرحتان اللي هي مرتين يفرح فيهم، فاسمها two moments of joy. One when he breaks his fast, and one when he meets his Lord. لاحظت وانا بقول when ما قلتش when his Lord. قلنا Lord اللي هي ايه؟ السيد. في المصطلح الشرعي هتبقى الرب. and rejoices over his fasting. rejoice over يعني يفرح به. fasting will intercede. intercede يعني يشفع. انا احفظ الكلمه دي، يبقى كده نشوف كلمه الشفاعه ان شاء الله. يبقى intercede يعني يشفع for a person on the day of judgment. ان بقى الكلمه دي اظن الكلمه دي معروفه جدا. the day of judgment اللي هي الايه؟ يوم القيامه. and will say, oh Lord, I prevented him from his food and physical desires during the day, so let me intercede for him. فشفعني فيه. the smell هي ايه؟ مش محتاج اقول يعني. that comes from the mouth of the fasting person is better with Allah than the scent. هنا السنت اللي هي الايه؟ العطر. هنا smell اي ريحه، اي ريحه اسمها smell. scent العطر of musk. fasting is a protection اللي هو الايه؟ الوقايه، الحمايه. طب الحمايه والوقايه اللي هي ايه؟ في الشرع اسمها جنه. and a strong fortress اللي هو الايه؟ برضو الحصن. يبقى جنه وحصن. حتى تلاقي حصن المسلم fortress of the Muslim that keeps a person safe from the fire.
Whoever fasts one day for the sake of Allah قلنا في سبيل الله Allah will remove his face 70 years distance from the fire. لو صعب عليك ده تجاوزين المرة دي مش مشكلة. Whoever fasts one day seeking the pleasure of Allah. Whoever من أراد من فعل من أتى من زار من يبقى whoever جه بعدها فعل اهو في المضارع. Whoever fasts one day من صام يوما seeking the pleasure of Allah. seeking the pleasure of Allah. seeking دي طلبا pleasure سعادة اللي هي رضا طلبا لرضا الله. If that is the last day of his life he will enter paradise. ده المفروض نقول the paradise reported by أحمد صحيح الترغيب. In paradise the paradise there is a gate. There is a gate اللي هي ايه بوابة كبيرة called الريان. شفت الخطأ من اللي بيكتب الريان ولا الريان؟ لازم هنا نشيل اللام ونكتب راء تبقى الريان. throw those who fast throw لكنها throw it هنا خطأ اهو. those who fast will enter and no one will enter it except them. When they have entered it will be locked and no one else will enter through it. لاحظ ان انا ما قلتليش احفظي كل كلمه. Ramadan is a pillar of Islam. قلنا ده غلط. المفروض نقول ايه fasting Ramadan is a pillar of Islam. The Quran was revealed in this month. احفظ كلمه reveal ده فعل ولا اسم؟ مين عارف؟ revealed ده فعل طبعا. أوحي فيه ده أوحي يوحي reveal. خلاص revealed was revealed أوحي الوحي revelation in this month and it is a great and in it وفيه there is a night that is better than 1,000 months. That is better than 1,000 months. When Ramadan begins, the gates of paradise are opened, and the gates of hell are closed, and the devils are put in chains. خلينا كده put in chains يعني إيه؟ توثق، تقيد. Fasting Ramadan is equivalent يعادل يساوي to fasting 10 months. Whoever fasts Ramadan out of faith and with the hope of reward out of faith بسبب احفظ كلمة جدا دي out of احفظ الكلمة دي مهمة جدا بسبب الإيمان and with the hope of reward بسبب الإيمان رجاء الأجر رجاء with the hope of reward. طبعا في ترجمة أحسن من كده بس عشان مش عايز دلوقتي نزود تفاصيل يعني. خلاص من صام رمضان بسبب الإيمان في الحديث اسمها إيه؟ إيمانا. ورجاء الأجر اللي هي إيه؟ احتسابا. All his previous sins will be forgiven. All his previous sins. كل ذنوبه سوف تغفر. هل فعلا كل ذنوبه؟ لا المقصود بها الذنوب الصغائر فتبقى his previous sins اللي هي الإيه؟ الذنوب الماضية will be forgiven. Reported by البخاري. At the breaking of every fast, Allah will choose people to free from hellfire. الترجمة ديت مش بليغة يعني. The benefits of fasting. There is much wisdom and many benefits in fasting, which have to do with the taqwa mentioned by Allah in the ayah. The interpretation of this, interpretation اللي هو الايه؟ التفسير أو التأويل of this is that if a person refrains قلنا قبل كده يعني ايه؟ يعني to abstain يعني ايه؟ يعني يمتنع from halal things hope to earn the pleasure of Allah and out of fear of his punishment.
وخوف out of وبسبب الخوف، أو out of بسبب الخوف من إيه؟ من عقوبته. It will be easier for him to refrain from doing haram things. If a person's stomach is hungry، طبعا ده ترجمة مش عجباني خالص. This will keep many of his other faculties from feeling hunger or desires. برضو الترجمة دي مش عجباني. But if his stomach is satisfied, his tongue, eye, hand, and private part اللي هو الفرج، احفظ بقى هنا، احفظ الكلمة دي private part الفرج will start to feel hungry. Fasting leads to the defeat of shaitan. It controls desires and protects one's faculties. طبعا بعد كده في جزء تاني للأسئلة، مش ده بس الدرس. When the fasting person feels the pangs of hunger, he experiences how the poor feels. تمام. الباراجراف اللي بعد كده fasting trains the will، يدرب الإرادة. the will هنا ده فعل ولا اسم؟ طبعا اسم. طب ليه اسم؟ لأن في قبليه the will to avoid desires and keep away from sin. keep away، أحفظ جدا الكلمة دي keep away، يتجنب. It helps a person to overcome his own nature and to wean himself away from his habits. طبعا أنا ما قلتش احفظ، لكن ناخد كلمة habits اللي هي إيه؟ العادات. It also trains a person to get used to being organized and punctual, which will solve the problem that many people have of being disorganized if only they realized. تمام. Fasting is also a demonstration. demonstration مظاهرة. demonstration إظهار. demonstration مظهر of the unity of the Muslims. يا سلام، كلمة جميلة قوي. unity of the Muslims، وحدة المسلمين. As the Ummah fasts and breaks its fast at the same time. أظن كلام مفهوم. fast يصوم، break the fast at the same time، وتفطر في نفس الوقت. Fasting also provides a great opportunity. opportunity اللي هو الايه؟ فرصة. for those who are calling others to Allah. يا سلام، calling others to Allah. call يدعو، ينادي، يدعون غيرهم إلى الله. In this month, many people come to the mosque who are coming for the first time, or who have not been to the mosque for a long time, and their hearts are open. So we must make the most of this. make the most يعني نستفيد منها أفضل استفادة يعني of this opportunity by preaching. preach الوعظ. preach الوعظ. preaching الوعظ in a gentle manner، الموعظة الحسنة. خلينا ناخد بس كلمة preach اللي هي الايه؟ الوعظ. teaching appropriate lessons and speaking beneficial words. طبعا دي ترجمة حرفية بلاش منها. whilst cooperating in righteousness and good deeds. cooperating التعاون. righteousness خدناها بكده اللي هي الايه؟ الصلاح، الخير. good deeds الأعمال الصالحة، التعاون على البر والتقوى يعني. the داعية اللي هو caller، داعية اللي هو ايه؟ caller should not be so preoccupied with others that he forget، لدرجة إن هو ينسى روحه and becomes like a wick that lights the way for others while it itself is consumed. نقف لحد هنا. إن شاء الله معنا جزء تاني هنسمع فيه فيديو سوا، ونقرأ الفيديو، ونقول ونكرر في الفيديو سوا، ونسمع الناس أسلوبها في الإلقاء ومخارج الحروف عندها. جزاكم الله خيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.